لي أم قلبها غيمة وصدرها السماء، تبللني بحنانها دائما، أخطئ دائما فتغض الطرف عن ذلك وتسر إلى السماء حديثها. حضنك يا أمه وطني، منه خرجت وفيه بكيت وبه احتميت. أمي هي اللغة العظيمة والعميقة في جدة، أشعر بأن حدقة عيني تتسع فرحا عندما أراها أمامي في كل يوم توقظني للصلاة، تزهر في قلبي الحمد لله. الحمد لله أن خلقت أمي بقلب أبيض لم يمسسني بسوء، الحمد لله أن جعلتها لي ملاذا، الحمد لله أن خلقتها بحنان يدفئ صدري في كل مساء. قبل أن آوي إلى فراشي أختم حديثي إليها: أمي، لا أستطيع أن أتفوه بأف أو أنهرك، أريد أن أقول لك قولا حسنا، أبعث إليها اعتذاري بالدموع، أقبل راحة كفيها وأستودع الله سري في جوفها، فتطمئن قلبي بأن الله يسمعنا.